السلام عليكم تلاميذ الثالثه اعدادي، مرحبا بكم في حصه اخرى من حصص الرياضيات. دونك كما وعدتكم غنحاولوا في هذه الحصه نصحوا اول تمرين ويتعلق الامر دائما بلي فونكسيون لينيير. دونك ليكزيرسيس يقول soit f la fonction définie par f de x est égale à moins 3x, quelle est l'image de moins 5, quel est l'antécédent de 6, calculer l'image de moins 1, calculer f4. قبل ما نبدا ندير واحد التفكير خفيف. قلنا لي فونكسيون لينيير، قلنا اف لا فونكسيون لينيير اشنو تعني؟ يعني ان اف اكس تساوي ا اكس، وقلنا جميع الدوال الخطيه تمر من اصل المعلم. اذا الداله الخطيه هي كل داله تكتب على شكل اف اكس يساوي ا اكس بالنسبه للناس ديال العربيه. قلنا إلا بغينا نحسبوا الصور، مثلا تعطات لي اف ل اكس كيساوي جوج اكس. قلنا إلا بغينا نحسبوا الصورة مثلا ديال جوج، قلنا يكفي اكس نعوضوه بجوج، إذا غتولي جوج في جوج تساوي 4. نتوما دوكا غنبداو التمرين ديالنا ومنها تنشرحوا أي حاجة وقفنا عليها. دونك اللي تعقلوا عليها بان لا فونكسيون لينيير هي كل داله تكتب على شكل اف اكس تساوي ا اكس، بحيث ا عدد جوج اكس 3 اكس ناقص 4 اكس ناقص 7 اكس الى سويت. دونك بالنسبه للمثال اللي تعطى لينا، تعطى لنا اف داله بحيث اشنو تعطى لنا؟ غندير قلنا اف ل اكس اشنو تساوي؟ تساوي ناقص 3 اكس. اشنو بغات السؤال الاول؟ كاين لي ليماج، ما هي صوره العدد ناقص 5؟ الصوره ديالو شنو غندير؟ غندير اف لناقص 5 كتساوي، اذا العدد اللي غنبقى عليه هو ليماج ديال ناقص 5. يعني بحال الا قال لك بالنسبه للناس ديال العربيه قال لك ما هي صوره العدد ناقص 5؟ ما هي صوره العدد ناقص 5؟ صافي. اذا شنو تنديرو؟ ناقص 3 غتبقى في ناقص 5. صافي. ناقص، دونك ديروا الاقواس دائما اللي كان على السالبه. دونك ناقص في ناقص هي الزائد، 5 3 في 5 هي 15. اذا l'image de moins 5 est 15، ولا 15 l'image de moins 5. هنا 15 est l'image de moins 5. اذا حنا جاوبنا السؤال الاول. السؤال الثاني quel est l'antécédent de 6؟ هنا كما تردوا البال، اذا هنا واحد جوج. اشنو قلت لكم في الانتيسيدون؟ هي اللحق. بالنسبه للناس العربيه غيقول لك ما هو لحق العدد 6 ياك، ولا ما هو العدد الذي صورته بالداله اف 6. يعني بحال الا تعطى لنا بالعكس، يعني العكس ديال هكا ديال هذا السؤال الاول. اذا شنو عندي؟ قلنا اف ل اكس تيساوي ناقص 3 اكس. اشنو قلت لكم البارح؟ قلت لكم دائما ملي تقرا في السؤال الانتيسيدون دير تساوي هذا العدد. اذا الناتج اف ل اكس تساوي 6 هي اللي غنديرو. اذا غندير ناقص 3 اكس مباشره يساوي 6. دائما اذا دائما فكر ملي تقول لانتيسيدون عرف راسك كتحل المعادله، المجهول ديالك هو اكس. اذا هذا هو المجهول ديالي. اذا هذا ناقص 3 نرجع للحرف الثاني. اذا اكس تيساوي 6 على ناقص 3. شحال هي 6 على ناقص 3؟ هي ناقص 2. وإلا بغيتي تأكد حسب الصورة ديال ناقص 2 خصك تلقى 6. اف لناقص 2 تيساوي ناقص 3 في ناقص 2 هي 6. صافي. وغتكتبو دونك l'antécédent de 6 est la moins 2 et l'antécédent de 6. بالنسبة للسؤال الثالث، صافي ما تنساوش نتوما ديك الجملة. السؤال الثالث calculer l'image de moins 1. calculer donc هنايا 3 calculer l'image de moins 1. اذا ساهله هذيك عاوتاني، اذا بحال السؤال الاول. اذا غير الصيغه اللي كتبدل باش تعرفوا الامور كيفاش تتعطى. اذا اف ل moins 1 كتساوي moins 3 fois moins 1 est égal à 3. صافي. وغتكتب ليه 3 et l'image de moins 1.
الاخير هذاك ساهل صافي 4. الصيغه هي اسهل صيغه هي هذه اللي تيقول لي كالكولي اف لي 4 ولا اف لي 1. وقلنا دائما كتب الداله ديال الحدث اف لي اكس تساوي ناقص 3 اكس. اذا اف لي 4 تساوي ناقص 3 فوا 4 تساوي ناقص 2. نتمنى ان هادشي يكون واضح، راه ساهله. اذا اسهل سؤال هو هذا، كاين ليماج يعني غتحسب الصوره ديال ناقص 5. كاين لي لانتيسيدون دو 6، اذا غدير هذا الشيء يساوي 6 وحل المعادله ديالك. كالكولي ليماج دو موان زان غتحسب الصوره ديال ناقص 1. كالكولي اف 4 هي ليماج ديال 4. ساهله. غنشوفوا السؤال التمرين الثاني. دونك ليكزيرسيس 2 ماذا يقول؟ soit f la fonction linéaire, soit f la fonction linéaire telle que 2 est l'image de moins 4. شوف السؤال الأول اش غايقول لك؟ غايقول لك déterminer l'expression de ولا déterminer مباشرة la fonction linéaire f. يقدر يقول لك l'expression déterminer la fonction يعني راه هي l'expression ديالها la fonction linéaire هذا هو السؤال الأول. السؤال الثاني calculer l'image calculer ولا donner ولا trouver l'image نفسية l'image de moins 9. والسؤال الأخير 3 غايقول لك calculer l'antécédent de 8. calculer إذا بالنسبة للناس ديال العربيات سوا اف دونك نعتبر الدالة اف الدالة الخطية تلك 2 صورة العدد ناقص 4. صافي. حدد تعبير الدالة اف. إذا السؤال الأول لنحدد تعبير الدالة اف. واضح معايا البال؟ إذا هذا السؤال مهم جدا باش تلقى لي التعبير ديال الدالة كيفاش تكتب. شنو غنكتب ليه؟ واحد معايا البابا ديالي غنقول ليه قلنا اول حاجه غنكتبوها هي لا فونكسيون لينيير. اذا خصني نقول ليه بان اف فونكسيون لينيير ضروري اف لا فونكسيون لينيير. بمعنى الا كانت اف لا فونكسيون لينيير كيفاش تكتب اف لي اكس تساوي ا اكس. صافي. اشنو قلت لكم ديك المره؟ المجهول ديالي هو دائما ملي تنقول لك في السؤال ديتيرميني لا فونكسيون ولا ليكسبرسيون دو لا فونكسيون لينيير اف ضروري غتكتب لي هذه. والمجهول ديالنا هو ا. و ا اشنو تيساوي؟ قلنا هي اف لي اكس على اكس. دائما نرجع اكس للطرف الثاني ولا قسمه. اذا هذا هو المجهول ديالي. اذا خاصني اف لي اكس وخاصني اكس. منين تنجيبو من هذا المعطى اللي تعطى ليا 2 اي ليماج دو 4. اشنو تعني هذه؟ هذه 2 ليماج دو موان 4 يعني اف لي موان 4 اف لي موان 4 تتساوي 2. إلا عرفتي ترجم لي هذه الجملة بهذه الصيغة راه غتجاوب على السؤال. إذا 2 اي ليماج دو موان 4 إذا اف لي موان 4 تيساوي 2. وأجي نكتبها لي هنايا قلنا قلنا اشنو عندنا اف لي موان 4 إذا راه أنا اللي كتبتها لي تتساوي 2. صافي. إلا كتبتي هذه راه غتجاوب على هذه. ها هي اف لي اكس ديالك، ها هي اف لي اكس ديالك، وها هو اكس ديالك لداخل. ها اف لي اكس، ها اكس. ردوا البال. دو ا اشنو تيساوي؟ اف لي اكس هي اف لي موان 4 على داكشي اللي عندي وسط الاقواس هو اللي كيتعاود هنايا. ردوا البال. داك دير ليا جوج على موان 4. شحال تساوي هذه؟
ها هي تتساوي جوج، ها نعاودها بجوج ديالها على موان 4. وشحال هي جوج على موان 4؟ هي موان زان يدوي. صافي الا لقيت التعبير ديالها دونك ولا الوغ صافي لقيت إذا غنمشي نعوضو هنايا. دونك اف لي اكس تتساوي ناقص 1 على جوج اكس. إذا هذا هو السؤال الأول. دائما ملي تنقول لك لقى لي التعبير تحدي التعبير الدالة اف، دي هي الطريقة. بالنسبة للناس ديال الفرنسية ديتيرميني ليكسبرسيون دو لا فونكسيون لينيير اف. إذا بنفس الطريقة دائما. السؤال صافي إلا لقيت التعبير راه غنجاوب على السؤال الأول وغنجاوب على السؤال الثاني. صافي هادوك ساهلين. السؤال 2 دونك عقلوا لي على هادي. هي باش غنبدا اون دونك 2 اون اف دي اكس تيساوي ناقص 1 على جوج اكس. صافي. إذا مباشرة calculer l'image du moins 9. Donc f les moins 9 تيساوي إذا فين ما كان إكس غنعوضو بموان 9. إذا موان زان إي دمي فوا موان 9. الموان في الموان هي البلوس، إذا هي 9 إي دمي بلا ما تحسبها فيها 9 إي دمي بلا ما ديري 4 ونص. ثم السؤال الأخير 3 calculer l'antécédent de 8. اشنو غنكتب ليه عاوتاني؟ قلنا اف دي اكس صافي هادشي راه ولفنا هاد النوع ديال الأسئلة تيساوي ناقص 1 على جوج اكس. اشنو بغيت الانتيسيدون؟ اذا قلنا كيما تكتب ليه هذه دير ليه تساوي 8 في الانتيسيدون. في اللحق بالنسبه للناس ديال العربيه يقول لك حدد لحق العدد 8 ولا ما هو العدد الذي صورته 8 بالداله اف. اذا يساوي 8. وغنكتب ليه هذه معادله المجهول ديالي هو اكس. اذا هذا العدد غنرجعو للطرف الثاني. شنو عندي هنا الضرب؟ الا مشى للطرف الثاني غنبدا قسمه. اذا اكس غيساوي 8 على ناقص 1 على جوج. صافي. قسمة عدد دين كسريين هو العدد الأول في مقلوب العدد الثاني. إذا تساوي 8 في المقلوب ديال هذا هو جوج على ناقص 1. صافي. 8 في جوج هي 16 مع الناقص هي ناقص 16. Donc l'antécédent de 8 est moins 16. إلا بغيتي تتأكد حسب الصورة ناقص 16 تلقى 8. نمروا للتمرين الموالي. Donc l'exercice 3. Exercice 3. ماذا يقول؟ قال لك سوا اف لا فونكسيون لينيير تيل كو. عاوتاني هاد المرة عطا لي مباشرة. دونك سوا جي لا فونكسيون لينيير تيل كو جي لي دو تيساوي 10. هذا السؤال ديتيرميني ليكسبرسيون دو اف. دونك السؤال الأول déterminer l'expression de g, de la fonction g. السؤال الثاني calculer g les 4. السؤال الثالث calculer l'antécédent. Calculer de 16. إذا غنحسبو إذا بالنسبة للسؤال الأول سوا جي لا فونكسيون لينيير. لا فونكسيون لينيير غنكتبها لي هنا ضروري. دونك اون جي لا فونكسيون
linéaire. صافي اشنو كيفاش غتكتب التعبير ديالها؟ دونك جي لي اكس كيساوي ا اكس. اشنو هو المجهول ديالي؟ هو ا كيساوي جي لي اكس على اكس. صافي قلنا اشنو قلنا باش نلقاو هاد اكس؟ عطا لي الصوره. اذا دائما ملي تيقول لك اعطي لي ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون لينيير ضروري تعطى لك واحد الصوره، هي هادي ضروري عطا لك. قلنا جي لي دو تيساوي 10. اشنا هو اكس ديالي؟ هو 2 دو ا اشنو غتولي؟ هي جي لي دو على ماذا؟ على العدد اللي بين قوسين ردوا البال على 2. شحال هي جي لي دو؟ هي 10 على 2 وهي 5. الوغ جي لي اكس تيساوي 5 اكس. إذا لقيت ا هو 7. إذا نتمنى أن الطريقة تكون واضحة. في جميع الأسئلة نفس الطريقة. بالنسبة ديما لي فونكسيون لينيير ردوا البال، راه مازال عندنا لي فونكسيون عارفين بطريقة أخرى. ثم السؤال الثاني صافي راه جاوبنا السؤال الأول. إذا السؤال الثاني إذا غنكتب ليه هنايا بعدا قلنا جي لي إكس تساوي 5 إكس هي اللي بقينا. صافي إلا لقيت التعبير راه غنجاوب على داكشي هذا. إذا نشوف هذا السؤال الموالي. دونك 2 بغا ديتيرميني كالكولي جي لي 4. صافي هادي ساهلة جي لي 4. إذا فين ما كان إكس غنعوضو ب 4. إذا 5 فوا 4 تساوي 20. صافي إذا هاد إكس عوضتو ب 4 حيت عندي إكس قلنا 4. إذا هاد إكس تا هو يولي 4. ثم ديتيرميني لانترسيدون دو 16 3. اشنو قلت لكم هادي؟ قلت لكم نكتبو جي لي إكس. قلنا جي لي إكس تيساوي 5 إكس. دير غمض عينيك ودير ليه تساوي هذا العدد اللي تعطانيك هنايا 16. صافي اشنو هو المجهول ديالي؟ هو إكس. إذا إكس اشنو غيساوي؟ إذا 5 نرجع للطرف الثاني تولي 16 سور 5. إذا هذا هو الانتيسيدون ديالو. إذا غتكتب ليه هنايا 16 سور 5 إي l'antécédent هو اللي دو 16. ونكونو قد انتهينا هاد 3 التمارين ديالنا، ونتلاقاو في شي تمرين اخر ان شاء الله.